كتبدا القصه مع واحد القاره كانوا شادينو في الحبس شي 10 سنين. هادي غنشوف واحد التصويره ديالو هو وخوه اللي تقتل عليه شي عصابه. شكون هاد العصابه واش بغات منه غنعرفو من بعد. جاو لعندو الحراس ركبوا ليه المينوط وداو عند المدير ديال الحبس حيت كملات المده ديالو وغادي يخرج. وهو خارج كاع الحباس كيغوتو عليه وكلهم حالفين فيه. والقرع عرفتي الا خرجنا غنقتلوك غنسفيو عليك غنديرو فيك جوج تهاميده. حتى لهاديك الساعه وبينوا ليا السيد نوض ليهم حرب اهليه في داك الحبس. من بعد داو عند المدير بدا عليه تما الله يهديك القرع ديال عقلك بدا كيحاول يقنعو باش ينسى الانتقام. في الاخير عطى ليه النمره ديالو زعما الا احتاج شي حاجه يتصل عليه. القرع ديك الهضره كامله دخلت ليه من الودن وخرجت ليه من الاخر. وصلوا الحباس الباب ما خرج لاح ديك الكارطه اللي فيها النمره ديال المدير وضربها بجريه. موقف حتى وصل لواحد المستودع فيه طوموبيلات قدام. صاد وحده فيهم كانت مغطيه بالباش حيد داك الباش وكان كتبان باقا جديده. غنعرفوا بلي شي واحد خلاها ليه تما باش ركب. لقى فيها خريطه وسلاح واول حاجه دايره ركب التصويره ديالو هو وخوه قدام عينه والضماره. وهنا غنعرفوا بلي القرع ناوي ينتقم من العصابه اللي قتلات ليه خوه. والعصابه نقولها لكم من هنا خفرتوها مشيتو فيها. وصل واحد البلاصه نزل من الطوموبيل ودخل لواحد الشركه بقى كيقلب على واحد خونا تما. الموظفين كاملوا كيشوفوه ما فهموا والو اش كيدير هاد القرع هنايا. وصل واحد المكتب ديال واحد خونا لا سلام لا كلام جبد السلاح تيرا فمو وجبدو صيفطو يسرح النعام في الاخره. في الاخير كاع اللي تما تشوكا وهبطوا الارض خايفين. وبطبيعه الحال كانوا تما الكاميرات صوروا داكشي كامل اللي طرا قبل ما يهرب القرع. وباش يزيد يعاونهم وراهم وجهوا في الكاميرات. في الجهه الثانيه غنشوف واحد خونا كيشري النعناع والسكر كلاصي من عند واحد المزناس كيطلبو كيزاوك باش ياخذ من عنده شي فليسات مكمشين بحال وجهو. في الاول المزناس ما بغاش رفض يبيع عليه ولكن حيت هو كليان ديالو وديما كيشري عنده وافق يبيع عليه. ملي خاد داكشي اللي بغا طلع الطوموبيل ديالو ما تشوف غير الدخان واجرك على الله. وهنا نعرفوا بلي داك خونا المبلي هو نفس الضابط اللي غيحقق في ديك الجريمه اللي دار القرع. تلاقى مع المفتشه في مسرح الجريمه وخلاها غادي نخدموا انا وياك في التحقيق ولكن المفتشه رافضه يخدم معاها حيت كيبان ليها ما كاملش. غنمشيو عند واحد اللوين هو اللي عطى الطوموبيل للقرع. في الاول كان كيتفرج في الاخبار على داكشي اللي دار القرع مع ذكرناه غيبان لينا جاي. القرع قاصدو هو يقول ليه اللوين ارى الفلوس ديال الطوموبيل والخلاص ديالنا من لقينا ليك واحد من العصابه اللي قتلات ليك خوك. فعلا القرع جبد الفلوس وعطاهم ليه وطلبوا يعطي ليه السميات اللي بقاو. اللوين قال ليه بلي الثمن تزاد في 10 سنين اللي دوزت في الحبس. راك عارف بلي القضيه عيانه والحركه ما كتدورش داكشي علاش بغا يزرب عليه زعما. ودي جيت حتى لعند القرع وبغا يزرب عليه ولكن القرع جاه من الاخر وقال ليه من بعد هاد الهضره الثمن غينقص ماشي غيتزاد. رد عليه شفتك طايق في راسك بزاف. والقرع راه غنجيب ليك شي واحد خليه طارفوك. هو عيط الخدام ديالو اجي شوف هاد القرع مالو. مشى عندو لانطيس بكل ثقه في النفس وقال ليه مالك كطنطز على الشاف ديالي. هبط عينيه ضرب على يد ديال القرع فيها واحد الوشام وهو يتزعزع من بلاصتو وقال ليه انا عارف هاد الوشام مزيان وما غاديش نقدر نجبد معاه الصداع. هو يتسلت من تما بلي خلى اللوين مع القرع شاف راسو غياكل سخه ديال الكلاب وهو رجع ليه الفلوس وعطى ليه المعلومات بلا تفرقان ديال الراس. من الفوق طلب منه السماحه اسمح لينا القرع راه الشيطان اللي وسوس لينا مسامح كريم. الجهه الثانيه المفتشه هي والضابط كيراجعوا في واحد الفيديو ديال القرع وقالت ليه بلي الموظف اللي تقتل بحال الا كان عارف راسو غادي يموت ورما شاف القرع جاي ليه. ديك الساعه غنشوفوا القرع من بعد ما ولاو عنده تصاور والعناوين ديال هذيك العصابه اللي مطورته في قتل خوه. جلس في الطوموبيل كيخمم وبدا كيفكر منين غادي يبدا. الغد الليل غنشوف واحد خونا ملياردير في الفيلا ديالو كيتريني ونعرفوا هاد الطاوله كامله من الخدمه ديالو كمبرمج ولكن في الحقيقه هاد خونا قاتل محترف. كاس مع الدريه ديالو قالو كيجيو في الغداء حنا ما سوقناش فيهم ويجي اتصال من عند شي واحد مشهور قال لي انا عارف كيعجبوك التحديات الملاح وداك الشيء صعيب. داكشي علاش مطلوب منك تقتل واحد خونا انصيفط لك التصويره ديالو وشكون غيكون في نظركم هاد خونا حبيبنا القرع. المهم خونا القتال نزل الكراج ديالو اللي عمرو بالباسبورات والبلاكات ديال الطوموبيلات المزورين. خدا منهم وحده ومشى بدل البلاكه للطوموبيل وخدا معاه السلاحات وفي نفس الوقت خدنا في الفوق جمعت ليه داكشي اللي بقى ليه من الاسلحه. المهم خدا داكشي اللي خاصو وشد الطريق. ملي وصل للبلاصه غيبقى يراقب الضحيه اللي غيجي ليها القرع غيصفى عليها باش تفهموا مزيان
القتال عارفو غيجي يصفي على هاد خونا، داكشي علاش كيتسنى حتى وكان يجي. وغنرجعو عند المفتشه اللي بقى الرئيس ديالها كيعتذر منها، حط دخل الضابط معاه في التحقيق بلا ما يشاورها. جا عندها الضابط اللي عاد فاق مع الوحده، سولها امضى كان شي جديد، ردات عليه بلي وصلنا للهويه ديال القاتل، قالت ليه بلي جمع بزاف ديال الفلوس من بيع المخدرات في الحبس وما كينتميش حتى شي عصابه، وداك الوشام اللي في يدو دارو غير باش ما تزعمش عليه حتى شي عصابه. وزادت قالت ليه بلي 10 سنين قبل ما يتشد كان مع العصابه ديالو، بركا هو واحد البنكه وخوه الكبير كان معاه فاش كانوا هاربين، وهو اللي كان كيسوق الطوموبيل ديك الوقيته، حيت كان محترف في السياقه وكيعرف يهرب من الطوموبيلات ديال البوليس. في الاخر قدر يهرب وما جدوش. المهم الضابط سولها اذا شكون جدو في ديك الساعه، وهي تقول ليه باني باش نوريك. وغنرجعو عند داك الشيباني اللي كان في لاليز ديال القرع، يلاه دخل لدارو مع واحد البنت عاوناتو باش يدخل شي تقضيه للدار، وباش يشكرها عطاها تشرب كاس ديال العصير. والشيباني باين ناوي على خزيت. ديك الساعه القرع غيكون وصل للطوموبيل ديالو، والقتال حتى هو كان مراقبه من بعيد. المهم القرع بدا كيوجد راسو باش يدخل على الشيباني، وحيت كان نسق التصويره ديالو هو وخوه قدام عينو مع كيهز راسو وكتبان ليه كيزيد يحقد على حبهم. والقتال حتى هو نزل من موراها وبدا كيدوي مع الطبيبه النفسيه ديالو، قالها بلي غيطلب الزواج من هذيك اختنا هاد الليله، وتكون غيبان مريض نفسيا اكثر من القرع. رجعوا عند المحققه اللي بدات كتوري للضابط واحد الفيديو قديم كيبان بلي كانت واحد العصابه خارجه كتراقب العصابه ديال القرع فاش كانوا براكاو ديك البنكه، وبلي تسناوهم حتى سرقوا البنكه وداروا ليهم كامين باش ياخذوا منهم الفلوس. يعني بحال الا قلتي طيحوهم في الفخ وتقوا داكشي في الفيديو. دخلوهم لواحد الدار وصفوا على دوك الجوج اللي كانوا معاهم وبداو كيهددوا القرع بلي غيقتلوا ليه خوه الا ما وراهمش فين هما الفلوس. ثم القرع خاف على خوه وراهم البلاصه ديال الفلوس، ولكن واحد من العصابه جبد موس ودوز على خوه قدام عينو. بدا القرع كيغوت وكيبكي على خوه اللي تقتل قدامه وما قادر يدير ليه والو. وكان معاهم حتى داك الموظف اللي صفى عليه القرع في بدايه القصه، وداك الشيباني لا زفى عليه القرع دابا حتى هو كان معاهم تما وفرحان كيصور في داك الشيء اللي كيطرا. غنشوفوه باقي مع هذيك الدريه ولد الحرام دار ليها مخدر في العصير مع شرباتو بدات كتغيب. جبد الكاميرا باش ملي تعدى عليها يوثق داكشي في الفيديو. اخونا مريض اكثر من القتال، ويلا يقول بسم الله وهو يعرس عليه القرع الباب، وقال لي احبس الشيبان اش كدير. شاف راسو ما يقدرش عليه مشى هز واحد المقص باش يضربوا به، ولكن القرع ضربوا بقرطاسه في يديه ومن بعد صفى عليه بقرطاسه في الراس. البنت شافت داك الشيء خلعت وطلبات منه ما يأذيهاش، رد عليها ما تخافيش ما كان حتى شي واحد اللي غيأذيك، وخلاه وخرج. ديك الساعه القتال كان وصل عليه، ولكن غتكون واحد البنت صغيره واقفه بيناتهم، والقرع دغيا حيدها من تما وبدا كيتكلم القرطاس بيناتهم. تخبى القتال مورا واحد الحاد وفاش رجع يطل ما لقاش القرع. ملي دخل للدار عند الشيباني شاف القرع قدر يهرب بالطوموبيل ديالو. وغنرجعو عند المفتشه هي والضابط اللي باقيين كيكملوا في الفيديو فاش شافوا القرع كيحلف على ديك العصابه اللي غيقتلوهم كاملين. واحد خونا من العصابه ما كانش باين بزاف تير عليه بقرطاسه جابها ليه في الراس، وبعدها نشوفوا القرع جابوه للسبيطار. الاطباء صافي فقدوا الامل، قالوا له خونا غيموت، ولكن القرع خلاهم احتسلوا وهو ينوض صحه سلام ما فيه والو، حيت بكل بساطه القرطاسه غتكون دخلت ليه من راسو وخرجت ليه من الحنك، يعني هادو الزر ديال 1%. وداك الضابط غنشوفو مشى عند مرتو اللي سميتها مارينا باش يخرج ولدو يلعب معاه شويه. مارينا بقات كنقول عليه وقالت ليه بلي كتهمل ولدك بسبب الادمان، وداك اعتذر منها وخدا ولدو ومشى. المفتيشه ديك الساعه طايت عليه باش تعلمو بشي خبر، قال لها صافي راني جاي دابا. طاو دار راسو كيدوي معاها قدام ولدو وقال لها بلي ما غاديش نجي، ودار هكا غير باش ولدو ما يتقلقش. ومن بعد مشى لمسرح الجريمه ولكن معطل بساعتين. قالت ليه المفتشه بلي لقينا عند الشيباني رام ديال الفيديوهات ديال البنات مصورها من الشيباني الاخر، والشهود قالوا بلي كان واحد اخر مطايف مع القرع كيشبه الممثلين وجهو ماشي ديال القتيله. ونشوفوه كيعاود لختنا شنو طرا ليه مع القرع. قال لها بلي داك خونا واعر بزاف كان خفيف وهاد الشيء عزو بزاف وما تسرطاتش ليه. قالت لي اختنا ما تخافش دابا تقتلوا ليا. من بعد طلب يدها للزواج وهي وافقات. في نفس الوقت القرع يكون وصل لواحد المطعم دخل لقى الدنيا رايده عليه في الاخبار بسبب دوك الناس اللي قتلوهم كاملين. وفي النهار الثاني غنشوفوا المفتشه كتدوي مع الضابط وهي تلاحظ واحد الوشام مرسوم في يديه وهو مع لاحظ داك الشيء خباه. وملي سولاتو شنو داك الشيء قال لها بلي كان في واحد الفريق سميتو فريق الالتحام، وهذا الفريق كان مشهور بالخدمه اللي كيدير بلي ماشي قانونيه. بقى كتسول شي اسئله فتجاهلها هضرتها
قال لها بلي بقات ليه شي 10 ايام ويخرج تقاعد وباغي يدوزهم على خير، يعني دار الشيء اللي ضرات، ولكن هي بدات كتشك بلي شي حاجه ماشي حتى لهي. غنرجعو عند القرع اللي غيكون جا لواحد الدار وبدا كيراقب وحده سميتها ناضه كتودع ولدها في الباب. جبت السلاح ونزل من الطوموبيل وهي غتكون في الدار مع ولدها الصغير. مع شافتو مشات عنده جمعات معاه بواحد الترفيقه وغنعرفوهم بلي كانوا مخطوبين قبل ما يدخل الحبس. سولها القرع واش هذاك الواد اللي ودعتي في الباب هو ولدي؟ جاوباتو لا ماشي هو. قالت عقلتي نهار مشيت نزور في الحبس وما بغيتيش تشوفني، بعد ما بغيتيش تشوفني مشيت مباشره طيحت الولد. القرع حيت ما عنده ما يقول خرج من تما وخلاها. وغنمشيو عند القتال ديالنا اللي قرر يتزوج ويكمل دينو واحتفلوا بديك المناسبه السعيده. وقال لها بلي باغي يكون هو وياه عائله، داكشي علاش قرر يعتزل القتيله باش يعيشوا في سلام. اما داك الضابط مشى عند مرته مارينا اللي غتكون مازال غضبانه عليه حيت مبلي وبقى كيطلبها باش تعقلها وترجع كيف كان. بالمقابل مع يسالي ديك القضيه ديال القاع غيبدا يتعالج من الادمان باش يرجع كيف كان ويتفرغ للعائله ديالو، وهي تاخذ من عنده ديك الخنشه ديال السكر كلاس اللي بقات عنده. اما القرع يكون مسافر باش يصفى الهدف الثالث اللي هو واحد خونا سميتو اندرسون. القرع كان شاد في الراديو واحد الاذاعه ديال شي واحد كيلقي خطاب على التسامح بالراديو. نزل من الطوموبيل ومشى للكازينو اللي خدام فيها اندرسون. ملي شافو عرفوا بلي هو اللي قتل خو قدام عينو. داك النهار اللي عمرو يتنسى ليه. مع مشى للطواليت تبعو القرع من اللور وكان هاز مع موس. اندرسون ضرب عليه وقال ليه كنت كنتسنى هاد النهار يجي. عامل الخدام يخرج ويسد الباب وقال ليه واحد فينا اللي غادي يخرج من هنايا. جبد موس وبداو مطايفين، ولكن القرع حيت كان حاقد عليه جبد داك الموس ودقها فيه. واندرسون قبل ما يموت عطى التليفون للقرع وطلب منه باش يدوي ليه مع ولده ويطلب منه السماحه. فعلا خدا التليفون ودوى ليه مع ولده. من بعد طلع الطوموبيله ديالو وتحرك من تما. غنرجعو للقتال اللي جالس كتفرج في التصاور ديالو والبطولات اللي دار، وغنعرفو باللي معاناته مع الشلال فاش كان باقي صغير خلاتو يحاول يبين راسو بلي ما عندوش مشكل تحت التصويره ديال القرع وغيقرر ينتقم منه. علاش؟ حيت قال لي كاسي علاش هو داك النهار كان احسن مني. سمعاتو مراتو وقالت لي ياك وعدتيني بلي غتعتزل القتيله. رد عليها متفق معاك، ولكن تنسى هذه المهمه هي الاولى. اما الضابط غيكون ديك الليله ناعس مع ولده في الناموسيه، ولكن حس بشي حاجه كتحرك في الدار. ملي مشى يشوف القمرتو طايحه في الحمام وكانت واخده جرعه زايده من داك المخدر اللي خدات من عنده. قالت ليه سبابك عايشين هاد الحياه الكئيبه اوجه النحس. خدا من عند داك المخدر ودات ناس باش ترتاح. الصباح القرع كيوجد راسو باش يصفيها لشي واحد اخر، والقتال حتى هو كيوجد راسو باش يصفيها للقرع. اما الضابط ودع مراتو اللي ولات بخير وخرج، وهي تعيط عليه المفتشه وقالت ليه بلي حاس بشي حاجه ماشي حتى ليه. الموظف والشيبان اللي قتلهم القرع كانوا عارفين راسهم غيموتوا، وقالت ليه بلي باغي تعرف كيفاش العصابه طيحاتهم في الفخ. فقال لها الضابط هو نفسه اللي حاول يقتل اندرسون في الكازينو، ولكن قالت ليه بلي القرع كيستعمل فردي غالبا ماشي هو. اما القرع يكون في الطريق حتى شويه يسمع في الراديو بلي اندرسون باقي عايش وبلي الدكاتره كيحاولوا يعتقوه في السبيطار. القرع ما سمع هذا الشيء دار دوميتور ورجع يصفيها ليه، والقتال جاتو اوامر تسنى القرع في السبيطار باش يصفيها ليه الا وصل. يعني هذا الشيء كامله شي واحد اللي مخطط ليه، والضابط حتى هو كيتسنى في القرع. القرع غيكون دخل السبيطار دخل غرفه العمليات وكمل داك الشيء اللي بقى لاندرسون في الحياه. والضابط مع سمع القرطاس خلى قلب عليه، ولكن القرع غيكون هرب من الباب اللوراني. والضابط حتى هو طلع مطور غيعرفوا فين كان وبداو مرونينها بالقرطاس بيناتهم. خبى الضابط وما خرج لقى القرع واقف ليه قدام راسو، قال له تحرك تموت. ثم الضابط غيستسلم ونزل على الكبير، ولكن القرع مع عارفو بوليسي خلاه في حاله. وهذا هو اكبر خطا دارو في الحياه ديالو. علاش؟ انا عرفو من بعد. القتال كيتسنى القرع، ولكن شافو ديما الطوموبيل وهرب ليهم من تما. ملي كان هارب غتجي مكالمه في داك التليفون اللي خلى ليه اندرسون. ملي جاوبو غيكون ولدو وقال ليه الا شديتك غنقتلك. رد عليه القرع وحنا حتى مع باك غتجي نتايا بروج ديال الخلا لقيتها غير نتايا. نفس الوقت يكون داك القتال اللي باقي ما قتل حتى شي واحد تابع القرع في الطوموبيل ديالو من اللور، ولكن القرع عاقب يتابعو من اللور. داكشي علاش قلب عليه الاتجاه ديال الطوموبيل على غفله ولا هو وياه فاس فاس. جبد عليه الفردي ولكن ما بغاش يقتلو، فش ليه الروايد. اما القتال حتى هو تير عليه قرطاسه وشاحو في عنقو، ولكن مد منه لا حق لا باطل. سيره بالطوموبيل وهرب منه. وداك خونا المجهول اللي كان كلف القتال ديك المهمه صونا عليه وقال ليه القتال
مع الاسف ما قدرتش عليه. رد عليه صافي اذا غنصفى عليه بيدي وغنشوف المرتي ديالنا هاز على امي بدو سلاح وقال لها فين هو ديك الوليد. ردات عليه باللي باكا ولدي مات من شحال هادي وراه راضي عليك دنيا واخره. القرا كان كيتسحاب ليه باللي باه هو اللي مورا داك الشيء اللي وقع في خوه. هاد خوه قبل ما يموت طلب منه با يخدم معاه في السرقه ولكن هو ما بغاش. قالت لها ولدي باك كان كيبغي خوك الكبير اكثر منك. طلبات مني السماحه حيت با كان ديما كيضربو فاش كان صغير وهي ما كتقدرش دير ليه والو ولكن اكدت ليه بلي ماشي هو اللي بلغ عليهم. مشى القرا قدام واحد التصويره وقف حداها ونعرفوا بلي مارينا كانت مصاحبه مع خوها الكبير قبل ما يموت ومارينا هي مرات داك الضابط. ما غنفهموا بلي هي اللي كانت بلغات بهم. المهم من بعد هز واحد القرعه فيها الرماد ديال خوه وخرج من تما ومشى الطريق عاوتاني باش يصفى الاخر واحد كاين في لاليس وهو الكسندر. باش تعرفوا شكون هو الكسندر هو اللي كان كيلقي الخطاب ديال التسامح. غنمشيو عند المفتشه هي والضابط قالت لي بلي اكتشفت بلي هذوك اللي قتل القرا كلهم عندهم سوابق في جميع انواع الاجرام ولكن هي حاسه بلي كاين شي واحد موراهم كيعطي لهم الاوامر وهذا بالضبط اللي بقى. لحد الان ما قدرناش نعرفوا الهويه ديالو والقرع مازال غيكون شد الطريق ولكن غنلاحظوا بلي القتال تابعو والضابط راكب الطوموبيله ديالو وشد الطريق لتما. اما القرع يكون وصل عند الكسندر اللي كان كيلقي خطاب على التسامح والبعد عن العنف. مع ضرب على القرع واقف قدامه خلع حبس الخطبه مشى معاه لواحد البلاصه بوحدهم قال لي بلي جميع المواضيع ديال هاد الايام كانت على داك الشيء اللي طرا ليه هو وخوه. فجات مراته مع ولده الصغير شافها الكسندر وطلب منها تمشي حيت زعما كيهضر مع الصديق ديالو القديم. قال لها القرع بلي بانت ليا الحياه ديالك بدات كتغير ولكن الكسندر غيكون بقى فيه الحال على داك الشيء اللي دارو صحابو في خوه. قال له والله ما كنت متوقع بلي غيقتلوا شي واحد في ديك الساعه وبلي كان الدور ديالي نبقى برا ونحدي ليهم ولكن تصدمت فاش لقيتهم كيقتلوا خوك بديك الطريقه. وانا عرفت هاد الهضره كامله غير زايده وطلب منه السماحه ولكن القرع قال ليه ما نقدرش. فقال ليه الكسندر انا مسامحك واخا تقتلني. القرع جبد فردي وحطوا ليه على راسو وغيتيري. الكسندر غيطيح في الارض ولكن القرع غيكون ضرب القرطاسه في الهواء وقال الكسندر عائلتك كتسناك سير لعندها. وغنشوفوا القتال في هاد الوقيته كيراقب القرع وجاتو غريبه كتخلي داك خونا ما قتلوش. فمشى القرع فين كان الكسندر كيخطب وجلس في الكرسي. من بعد ما سال المهمه ديالو مشى لعندو القتال وشافو كيشوف التصويره ديالو مع خو. سولو علاش ما صفتيهاش لهداك خونا وعلاش جاك النهار كان ممكن تقتلني وما قتلتينيش. رد عليه القرع بكل بساطه حيت ما عنديش شهاده ومعاك. ديك الساعه الضابط غيكون وصل لديك البلاصه فين كان القرع. عيط على المفتشه وقال لها طلعي في ولادي الا طرات ليا شي حاجه. دخل على القرع وقال للقتال حيد داك السلاح مع دارها واحد السلاح. الضابط غفل القرع وتير عليه بقرطاسه الراس وطيحوا للارض. وهنا نعرفوا بلي الضابط هو نيت اللي كان ضرب القرع بقرطاسه نهار تقتل خوه يعني هو اللي كان مخطط لهذا الشيء كامل. والقتال غيفهم بلي الضابط هو اللي كلفو بهاد المهمه باش يسفر القرع. قال له في خبارك بعدا هو راه ما كانش عارف بلي انت مورا هاد الشيء كامل. جاوبو الضابط اي راني عارف هاد الشيء ديك النهار عرفت ملي شافني في السبيطار وما قتلنيش. وزاد قال لي بلي مرتي مارينا كانت هي اللي كتوصل لي الاخبار وهي اللي عطاتو المعلومات بلي القرع وخوه والعصابه ناويين يبراكيو البنكه. وقال القتال صافي المهمه ديالي سالات. ملي خرجوا قال لي شحال بغيتي في المهمه ديالك. قال لي دولار واحد ثمن العمليه. استغرب الضابط كيفاش طلب مني دولار واحد وحتى داك دولار ما بغاش ياخذو حيت ماشي هو اللي قتل القرع. اما المفتشه من بعد ما قدرات توصل المعلومات اللي كتربط بين الضابط ودوك الناس اللي قتلهم القرع غتفهم بلي هو متورط معاهم. وغنرجعوا لعند الضابط اللي عيط على مراته مارينا وقال لها بخبارك القرع صافي مات وتسدات القضيه. ولكن على غفله غيبان لنا القرع ناض وتيرا على الضابط قرطاسه في ظهره وطيحوا الارض. اللي شافو تصدم وقال لي كيفاش انت باقي عايش. جاوبوا القرع بلي داك النهار فاش ضربتني بقرطاسه ومشيت للسبيطار الاطباء ركبوا لي واحد الحديده في الراس وهاد الحديده هي اللي حبسات لي القرطاسه يا ابن الناس. المهم من موراه صفا عليه. في الاخير غنشوفوا القتال كيعيط على المدام وقال لها بلي صافي اعتزلت القتيله انا بغيت غير نعرف شكون قتل هذا. من المفتشه غتكون طلعت للبلاصه ديال الجريمه وغتشوف الضابط مقتول وغتعرف بلي خدا الجزاء ديالو. في الاخير غنشوف القرع كيرمي الرماد ديال خو في البحر من بعد ما خدا حقه من جميع افراد العصابه اللي قتلوا ليه خو من غير الكسندر. حتى هنا غنكون وصلنا لنهايه الفيديو. لا تنساوش لايك واشتراك ونخليكم تهلاو.